السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نبدأ، بغيت نهضر اليوم معكم من القلب، لأن هاد الفيديو مخصص غير لحاجة واحدة: نشكر الناس اللي وقفوا معايا ومع قناة أدريجن من أول يوم. بغيت نقول لكم شكرا، شكرا على كل مشاهدة، شكرا على كل تعليق خلتني نفرح ونهز المعنويات، شكرا على كل واحد كيشارك الفيديوهات ديال القناة، سواء مع أصحابه ولا في السوشيال ميديا. صدقوني، هذا الدعم كيعني لي أكثر مما تتوقعوا. قناة أدريجن ماشي غير أنا، هي أنا وإنتم. كل واحد منكم ساهم في نمو القناة، في الوصول ديال الفيديوهات، في الأفكار اللي كنعطي، وحتى في الرغبة ديالي باش نتطور ونزيد نبحث ونقدم محتوى محترم يليق بيكم. كل مرة كندخل نشوف التعليقات ديالكم، كنبان ليا أنه عندي واحد المجتمع صغير ولكن قوي، ناس كتدعم من غير مقابل، كتساعد، كتقترح، وكتعطيني طاقة باش نستمر. كنشوف ناس كيرجعوا مع كل فيديو جديد، وناس جداد كيدخلوا كيقولوا: عجبني المحتوى، غادي نبقى متابع. هادشي هو النجاح الحقيقي. وبغيت نقول كلمة خاصة للناس اللي تابعيني بصمت، ما تتعلقوش ولكن كتشاهدوا دائما، راكم حتى انتم جزء كبير من هاد العائلة، ووجودكم كيبان في الأرقام وفي قوة القناة. اليوم أدريجان ما زال في البداية، ولكن البداية ديالنا قوية بفضلكم، وكنوعدكم من دابا باللي غادي نقدم محتوى أقوى، أحسن، منظم أكثر، وبأسلوب اللي غادي يعجبكم ويستحق الوقت اللي كتقضيوه في المشاهدة. واخا تكونوا 100 أو 1000 أو مليون، بالنسبة لي كل واحد فيكم مهم، وهذا الفيديو غير رسالة احترام وتقدير لكم كاملين. وإذا كنت جديد، مرحبا بيك في عائلة أدريجن، ومرحبا بكل دعم بسيط كيساهم باش نكبر ونتطور. شكرا لكم من القلب، وابقوا دائما مجموعين، لأن القادم أحسن بإذن الله.